l'enregistrement au journal. شنو درنا فين وصلنا في هذاك ليكزارسيس؟ غير صابنا مهدي طارق نديرو دوطخ لو تخوازيام بيرسونيل صافي وغادي نسجلو في الجورنال مباشره. لي زوطخ حتى تصيفطوهم ليا داكور. دونك عندنا كاين كومون دي فين وصلنا؟ انا سالاريي هذا سميتو هذا طارق. التخوازيام سالاري شكون هو لو تخوازيام سالاري؟ سي مهدي. دونك المهدي pour le troisième salarié يلا سويفينو. pour المهدي qu'est-ce qu'on a؟ عنده فوالا pour le salaire brut اللي تنقولوا البغيت ماشي لو بلافون. لو بغيت شحال عنده 6000 درهم داكور. لو بلافون كومبيان لي زوتر؟ ها شحال امينه متري شحال ديال لو بلافون؟ هنا اش قلنا على البلافون؟ شنو هو في البلان؟ 500 شحال متري؟ 5000 شحال خديجه؟ 5000 دونك سي لو بلافون هذا 5000 درهم. كوا دوطخ شنو عندنا بوغ لا سي ان اس اس؟ كيفاش غنحسبوا 163 منين غنجيبوها؟ بوغ لا سي ان اس اس شنو كنديروا؟ لا سي ان اس اس ياك كنشدوا 5000 درهم وفاش كنضربوها 3.26. هاد لو طو هاد النسبه راه كانت القديمه دابا يلاه انا aujourd'hui je vais partager avec vous هذاك الفورمولير ديال لا سينيسونس وتشوفوا لي طو جدادين ديال دابا نيس ديال 24 جو كخوا تقريبا عرفتي في سميتو فيش دو باي تري بيان مزيان شفتي فيش دو باي ديالك تري بيان. دونك فوالا 163 هنا 163 عندنا لا سيمير. لا سيمير سي كومبيان؟ نو سي هذا راه مهدي هذا 360 درهم. بالنسبه للمهدي عندنا 360 درهم. اي بور لي جيير 953.10 شوف شي وحده كنتي سولتيني انت امل جو كخوا لا ديرنيير سيونس قلتي لي هذاك واش دابا هذاك كومون هاد لي جيير راه حتى هي عندها واحد لوطو غير باش نلقاو. انا غنجبدو لكم دابا كيفاش كنلقاو. دونك باش نلقاو هذاك لوطو جو في فو دوني غادي ناخذوا استغفر الله العظيم شحال كنا لقينا الاولاني عندنا 1870.40 غادي نقسموها على 10000. لو بغيت شحال هو 10250 درهم. شحال عندنا 900 نورمالمون سي 5000 ديال شوفي شحال حسبوا كالكولي 1870.40 غتقسموها على 10250 حيت نورمالمون بعد الا كان عندنا لو بلافون هو 5000 خاص يبقى لي جيير بحالو. ولكن علاش هذا نشوفوا على شحال الا عطاونا حيت نورمالمون خاصها تكون طو. شحال عطاتك في لا ديفيرونس؟ شحال؟ قول صافي هذيك قولها لي كامل. دور لي التليفون دور. شحال عندنا 0.18 هي شحال؟ هي 18%. دابا هذيك 0.18 هي شنو هي 18%؟ هي 18 مقسومه على 100 داكوغ. دابا هذه راها كتساوي هي 18 مقسومه على 100. غنشوفوا الثاني دابا هذا ديال من هذا دونك لو سالاريي طارق. الثاني لو سالاريي سي المهدي. بالنسبه للمهدي اش غناخذوا نشوفوا شحال عندنا 953.10 مقسومه على شحال 6000 الا قسموها شحال 0.15 شحال 0.15 هذا شناهي هي 15%. فهمتي شنو هو لوطو داكوغ. دونك كيفاش كنجبدو كتاخذ هذاك المونطون اللي كيخرج لينا وكنقسموه على البغيت باش غيعطينا. مادام هما عطاوهم لينا هم كوم سا اكزاكت نورمالمون خاص يكون ان دو فيكس. ولكن حتى نعاود نشرشو ان شاء الله. هذا ما كاينش عاد غنحسبو غيعطيونا لوطو بحال لا سي ان اس اس. لا ما عطاوناش عطاوها لينا خاويه غنحسبوها. كنشدو هذاك لوطو اللي كيعطيونا كنضربوه في لو بلافون داكوغ بحال لا سي ان اس اس. ملي جبدناهم شدينا 3.6 الا ما عطاوناش لو مونطون لا حيت هذا كيتسمى مونطون وهذا كيتسمى طو. دابا هاد 15% 3.26% كيتسمى لو طو. شنو هو لو طو؟ هي النسبه داكوغ. اما هذا كيتسمى مونطون هو لا سوم اللي غادي نخرجوه من هذاك التوتال ديالنا. شنو بقى لينا بالنسبه للمهدي؟
عندنا لو توتال غوتوني. شنو هي توتال غوتوني؟ غادي نشدو 163 غنزيدو عليها 360 وغنزيدو عليها. يلاه جمعوا هادو شحال باش نعرفوا شحال. 76.1 شحال؟ 1476 واحد هي فاصلة 10 هو فاصلة واحد. دونك فوالا ما عندوش لافونس هذا، عنده لافونس. شحال عنده ديال لافونس؟ 800 درهم. بالنسبه لشحال غيتخلص شنو غادي نكالكولي كومون؟ غادي ناخذوا هذاك لو توتال غوتوني لو سالير اوغا لو سالير بروت ياك غنقصوا منه اش موان توتال غوتوني. شحال عندنا الاخر هو شحال كيتخلص 6000 درهم. هذيك 6000 درهم غنقصوا منها شحال؟ 1476.10. شحال غتعطينا؟ 4523.09 ولا 90 890. عندنا لافونس داكور. دونك هذا اش غنقصوا منه هذا؟ داكور غنقصوا لافونس شحال غتساوي؟ موان 800 درهم. 23.90. اي فوالا ما عندناش ماجوراسيون هنا، ما عطاوناش شي بريم ولا شي حاجه لا. دونك الا ما كانوش عندنا لي بريم فوالا هذا اش كيتسمى هو لو سالير نيت ا بي. فوالا vous avez compris. D'abord on passe pour l'enregistrement au journal. عندنا لو دوزيام ناخذوا الكادر الثاني نخليو الاخر. اسماعيل علاش غناخذوا اسماعيل؟ حيت ما عندوش لو سالير ديالو كثار من 5000 درهم باش نتوما تاكدوا كيفاش غادي ناخذوا هذاك اسماعيل. دونك بالنسبه لاسماعيل شحال لو سالير ديالو؟ 2600 درهم. وي 3723,90. شنو غيبقى لينا بوغ دابا شحال لو بلافون امينه ديال اسماعيل؟ 2600. كيفاش ما عرفتش شنو قلت؟ 5000. علاش خدنا واش قلت امين؟ ياك شرحتها لك بالعربي واوديو. علاش اش قلنا؟ لو بلافون الا كان عند هذاك الاجير كيتخلص اكثر من 5000 درهم لو بلافون ديالو هي 5000 درهم. كان كيتخلص قل من 5000 درهم لو بلافون ديالو كيبقى نفسه هو. داكور. راه قلنا في الاوديو حتى الضروري الفو شيرشي غوبروندغ هذاك الاوديو ماشي دابا. داكور راه قلتها لك في الاوديو. دونك بالنسبه لينا هنا فو اي خديجه شحال غيبقى عنده لو بلافون؟ داكور. علاش هما داك لو بلافون علاش كياخذوه؟ راه عليه هو فين كيحسبوا لا سي ان اس اس على لو بلافون، يعني ما كياخذوش يحسبوا ليه لا سي ان اس اس اكثر من هذاك لو طو ديال 5000 درهم. دونك بالنسبه لينا ديال هذا ديال من هذا ديال طارق. الا جينا هنا وغادي نحسبوا حنايا لا سي ان اس اس ديال اسماعيل. اسماعيل شحال غادي نديرو؟ عندنا لو سالير بروت شحال عنده؟ 2600 درهم. فاش غنضربوها 3.26 شحال غتعطينا في المية؟ 84.76. 84.76. فوالا. دونك شحال غنكتبوا ليه هنايا؟ 84.76. بوغ لا سيمان لا سيمان 216 درهم. Et pour les JR 139. Et pour le total retenu, comment? فاصل 139 فاصلة 0.2. دونك هادو هو المجموع ديالو. هادي زائد هادي زائد هادي. داكور. شحال عندنا التوتال غوتوني؟ 78. ايوا شي وحده فيكم غلطات ما درتوش الفاصله هنا. عندنا 84.76 غنزيدوا على 216 غنزيدوا على 100 هي 439.78. وبالنسبه اللي عنده لافونس ما عندوش لافونس اذا شحال غيبقى عنده بالنسبه للسالير نيت؟
لو سالير نت ابيي كتساوي لينا هي 2600 ناقص شحال 400 39.78 شحال غيساوي لي 2160.22 درهم غنحطوها هنا 2160.22 دابا ليطاب لا بروشين ايطاب شناهي هو انكم غتشدو هادو وغديرو في الجورنال كومون راه الجورنال هذاك ليكزارسيس هذا انا جو في غو بارطاجي غادي نعاود نبارطاجيه معكم لتحت ديالو كوم سا بور اكسبليكي نخليه لكم صايبوه بوحديتكم وصلتوا ها هو دابا وصلكم دونك بالنسبه للجورنال شوفوا شنو عندكم فيه هذاك لو جورنال كاين ليكريتور تيب لي زافونس اي لي زاكون شوفوا دابا الوقت هذه كوموندي هاد لي بارطاجي دابا شنو فيها الجورنال غتجيو لهاد لافونس هذا دابا بالنسبه لي زافونس هذا حيت عندنا لافونس ديال الاخرين غتشدوا هذا زائد لافونس القديم ديال لو سالاري القديم غتجمعوهم شنو غتكتبوا في الجورنال 34 31 سميتها في الديبي 34 31 افونس اي اكون ياك هذاك لافونس دابا شي واحد فيكم جا بغى ياخذ لافونس من عندي مثلا انا هو الكونطابل واش غنعطيه لكم اسباس ولا غنعطيه لكم شيك عطيتو لكم شيك غنكتب بنك في الكريدي عطيتو لكم اسباس غادي نكتب مادام شنو قال لينا شيك شوفوا كنا شفناها الا قالوا لينا باغ شيك غنجي نكتب شيك غنكتب بنك في الكريدي بنفس لاصون ولكن اش غنجمع ديالهم كاملين حيت حنا باش ما نبقاوش نديرو ديال كل واحد غتجمعوا لي زافونس ديال لي بيرسونيل كاملين داكور غتحطوها في الديبي لي زافونس اي لي زاكونت بهذاك الرقم 34 31 وفي الكريدي غادي تحطوا داكور البنكه ولا لاكيس سا ديبون هذه بالنسبه لي زافونس علاش شنو الدور ديالها باش الكونطابل يبدا يعرف راسو فين مشات هذيك الفلوس اللي خرج في الاول ديال الشهر اوتوماتيكمون كيطلع على الجورنال كيقول فوالا راه خرجنا واحد القدر ديال الفلوس ديال لافونس لمن لهاد لي بيرسونيل دوزيامون عندنا الطابلو الثاني اشنو فيه لونغوجيسترومون دو بولتان دو باي دابا هاد لي بيرسونيل مثلا نتوما ضروري فاش غادي نخلصوكم راه كنعطيوكم معاكم واحد الورقه اللي كتسمى البولتان دو باي هذيك البولتان دو باي اشنو فيها كتسمى ريمونيراسيون دو بيرسونيل شنو هي الريمونيراسيون يعني بونجور لي ريمونيراسيون هي الخلاص ديالكم فين مشات هذيك الريمونيراسيون فيها الكريدي اشنو فيه شوفي معايا ما يمكنش هادشي غتسجليها خديجه براسك ما يمكن نقولوا حنا اوديو كتلقاي صعوبه دونك في الديبي 61 71 فيها الريمونيراسيون دي بيرسونيل في الكريدي اش كنديروا لافونس اي لاكونت اللي درنا حنا قبيله داك المجموع ديالو تحت منه غنديروا لا سي ان اس اس المجموع ديال هادشي كامل غنديروا ليه المجموع ديالو هو اللي غنحطوه اون فاس معاه تحت منه غنديروا لي جيير توتال ديال هاد لي جيير داكور هادشي كامل في الكريدي و ديرنييرمون شنو هي ديك ريمونيراسيون ديال بيرسون شنو هي لو سالير نت هذا داكور دابا المطابخه ديالهم كلها كاملين غنجمعهم كاملين حيت انا كونطابل دونك باش نعرف راسي شحال خرجت لكل شيء علاش هكذا غيجي يقول لي بلاتي شحال خلصنا لا سي ان اس اس هو المجموع ديالهم شحال خلصنا لي جيير هو المجموع ديالهم شحال خداو هما لي بيرسونيل هو المجموع ديالهم داكور لو كابيتال هو لو سالير نو اوكي ريلاسيون راس المال هو راس المال راه عرفتي شنو هو راس المال هو باش كنديرو المحتوى الفلوس ديالنا اما السالير بغيت هذاك الخلاص السالير هو الاجر الكابيتال كيتسمى راس المال بالعربيه لو سالير كيتسمى الاجر فهمتي راس المال هو باش كنخلقوا حنا المقاوله باش يلاه كنبداو باش كنكريو المحل ولا كنشريو باش كنشريو السلعه باش كنشريو الماتيريال داكوغ هذاك هو راس المال اما السالير بغيت هو الاجر ملي كنقولوا البغيت السالير باقي ما محيداش منه لا سي ان اس اس باقي ما محيداش منه لا سي ام ار باقي ما محيداش منه لي جي ار هذا هو البغيت سيتادير راه باقي خام البغيت سيتادير خام راه مازال ما حيدناش منه لي روتوني وما مزيودينش فيه لي زافونتاج بحال هاد الاوجار هادو
ما عندناش في هذا الطابلو هذا ما عندهمش لي زافونتاج. شنو هما لي زافونتاج؟ ما عندهمش لي بريم، ما عندهمش البريم ترونسبور، ما عندهمش، حيت هذا سي ان اكزرسيس بوسيبل. دوطخ اكزرسيس غنلقاو الاكزرسيس اللي قبل من هذا راه كانوا عندنا لي بريم. وي دونك غادي ندوزو هذا شنو هو. اذا قلنا لو سالير لي ريمونيراسيون دي، شوفوا هذيك دي فيها او اس، او اس هذيك دي فيها او اس. دونك او اس اش كنقصدوا بها؟ وحتى الرقم ديالها راه عندها 44 23 دو 44 32 بلوتو. دونك ريمونيراسيون دو هاد لو سالير نت، هذا لو نيت بايي راه هو 44 32 في البلان كونطابل اللي كتسمى ريمونيراسيون. شوف دي كيفاش كتكتب، عندها او اس المؤدات، ها الاجر المؤدى للموظفين ولا العمال، ها دي. اما ديك ريمونيراسيون الاولى اللي عندها 61 71، شوف دي كيفاش فيها الاولى هذيك هنا، شتي هذيك الاولى هي هذه كتسمى 61 71 ريمونيراسيون دي، ما عندهاش او اس دي بيرسونيل. اما الثانيه ريمونيراسيون دي او اس او بيرسونيل. Vous avez compris؟ واش فهمتوا ولا لا؟ واحد دقيقه. الو دي او بيرسونيل هي خلاص الاخر متابعين حيدوا لنا كلشي. حتى تقولي ما فهمتش انا. هو هذاك اللي كتقولي محيد لنا كلشي، هو هذاك راه لا حيد منو كلشي و محيد هو الخلاص الاخر ديالك، محيد لك بنو قطاع. غتكون دازني مكالمه. هي فين دازت التصوير؟ لا هي ماشي متابعين يعني حيدوا لك بنو العقيس، حيدوا لي جيال، داكشي اللي شاطر كتسمى. داكور دونك فهمتوا شنو الفرق؟ كما اللي تابعين هي دي او اس 44. هانت شوف هاهي محيدين منها القطاعات ومزيودين فيها. داكور هذيك هي اللي كياخذ هذاك الاجير. اما هذه بغيت باقا 61 71 باقي ما محيدينش منها لو روتوني وما مزيودينش عليها لي ماجوراسيون اللي هما دوك اللي كيتسموا لي بريم. داكور دونك هذا الجورنال الثاني. عرفت ما يجيش شي واحد يقول لي ما فهمتش، هو قدامكم نتوما فقط. شنو غديروا؟ غتعرفوا غتجمعوا وتحطوا اللي غيتحط في الديبي غتحطوه في الديبي، واللي غيتحط في الكريدي غادي تحطوه في الكريدي. بقات الريغلومون دي سالاريي العكس. دابا هاد 44 32 حنا كيفاش غنخلصوها لهم؟ واش هذوك الاجراء ديالنا غنخلصوها لهم بالشيك ولا غنعطيوها لهم بليسبيس؟ الا كنا بليسبيس غنكتبوا لاكاس في الكريدي، يعني لاكاس ديالنا تنقصوا منها الفلوس. خلصناهم بالشيك غنكتبوا بنك في الكريدي، سيتادير عطيناهم شيك بونكار. قالت لينا الطابلو الرابع كومون دي ريغلومون دي شارج باترونال. كومون حنا جايين لها دابا. دونك هذيك ريغلومون دي شارج باترونال. شنو هو باترونال؟ دابا ديك لا سي ان اس شكون اللي كيخلصها هذاك القدر ديال الفلوس؟ شكون اللي كيخلص؟ الباترون. اذا الشركه المقاوله. انا داك الفلوس كناخذوهم لكم من الاجر ديالكم، ولكن فين كيمشيو؟ راه كنقطعوها لكم نيت هما هاد. ملي كنقطعوها فين كنديوها؟ كنديوها لا سي ان اس اس. داكور هي اللي كتسمى لي شارج باترونال، سيتادير الباترون اللي تيخلصها. دونك فينا هي عندنا الشارج سوسيال لي شارج المصاريف دونك ديال لا سي ان اس اس. شكون المجموع ديالها؟ بحال هنا ما عندناش الميتيال، راه غتجمعوها غير لا سي ان اس اس بوحديتها. دونك التوتال ديال هادو هما اللي غتحطوه، الميتيال بلا ما تحطوها حيت ما عندناش. داكور اي الديرنيي طابلو لونجسترومون دي شارج سالاريال اي باترونال. شنو هي الشارج؟ راه قلت لكم داك النهار اللي عقلتو بالنسبه لهذيك النسبه اللي كتقطع ديال لا سي ان اس اس. كاين واحد القدر كيتقطع من الاجر ديال الاجير، وكاين واحد النسبه كتخلصها المقاوله. باش غتعرفوها انا غنبارطاجي معكم ان شاء الله. نمشي غادي نبارطاجي معكم هذيك الورقه ديال لا سي ان اس اس الحقيقيه وغتشوفوها. متفقين؟ Si vous avez des questions, n'hésitez pas de me contacter. D'accord? إلا عنده شي واحد شي سؤال يصيفطوا لي سواء في الجروب ولا في البريفي وغنشرحوا ليه اوديو. صافي سا مارش. هادو تصيبوهم وتصيفطوهم. إلا كان رمضان غدا ان شاء الله باذن الله دونك غادي يكون عندكم التوقيت كيف ما قلنا.